اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونتوب إليك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحمد نرجو رحمتك ونخشى عذابك اللهم نرجو رحمتك اللهم نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله على نيته وسره فأهل أنت أن تعبد وأهل أنت أن تحمد وأنت على كل شيء قدير لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة فصدت رزقنا وكبت عدونا وخذلت عدونا وقهرت عدونا ونصرت جندنا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا لك الحمد كالذي نقول ولك الحمد خيرا مما نقول ولك الحمد كالذي تقول لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا لا ملجأ ولا ملجأ منك إلا إليك اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وحب عمل يقربنا إليك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك وأسعدنا بتقواك ومتعنا برؤياك وجمعنا مع نبيك ومصطفاك وجمعنا مع نبيك ومصطفاك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين وفك أسر المأسورين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا إنك قلت وقولك الحق المبين ادعوني أستجب لكم اللهم يا من أمرنا بالدعاء وتكلف بالإجابة اللهم يا خير المسؤولين ويا خير المغطين اللهم يا من لا تغلطه المسائل ويا من لا يشغله سمع عن سمع ويا من لا يكرمه إلحاح الملحين اللهم يا من يحب الملحين في الدعاء اللهم يا من يحب الملحين في الدعاء اللهم يا رب خذني يا قوب ويا كريم
كاشف ضر أيوب. اللهم يا فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، نسألك يا ربنا يا مولانا، نسألك يا ربنا يا مولانا، نسألك يا ربنا يا مولانا أن تجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا، أنت القوي ونحن الضعفاء إليك، أنت الغني ونحن الفقراء إليك، الضعفاء إليك، الممتلحون بين يديك. نسألك بعزتك التي لا ترام، وملكك الذي لا يضام، ونور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، أن تكفنا شر الأشرار. اللهم اكفنا شر الأشرار، اللهم اكفنا شر الأشرار وكيد الفجار. اللهم من مكرنا فانكر، ومن كادنا فكد، وانصرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. يا قوي يا عزيز يا كبير يا متعال، برحمتك نستغيث. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم الكافرين، انصرنا على القوم المجرمين. اللهم اصلح احوال المسلمين، اللهم اصلح احوال المسلمين، واحفظ امنهم واستقرارهم ودماءهم واموالهم في كل مكان. اللهم احفظ امنهم واستقرارهم ودماءهم واموالهم في كل مكان، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ادفع عنا الغلا والوباء والربا والزلازل والمهن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين، واحفظهم من شر المسكرات والمخدرات. اللهم اجعلهم ذخرا للإسلام والمسلمين. اللهم احفظ نساء المسلمين واحفظهن من التبرج والسفور يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ رجال المسلمين، اللهم احفظ رجال المسلمين، اللهم قويهم بقوتك واهدهم بهدايتك، اللهم اهدهم سبل السلام، برحمتك يا أرحم
ارحم الراحمين. اللهم الف بين قلوب المسلمين، اللهم الف بين قلوب المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارخص اسعارهم وجنبهم الفواحش والفتن واجعلهم شاكرين لنعمك برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ربنا انك تسمع وترى، ندعوك يا من يحب الدعاء، نسألك يا من يحب ان يسأل، نسألك يا خير المسؤولين، انت اهب من ذكر، وانت اهب من عبد، وانت ارغف من ملك، وانت اجود من سئل. كل شيء هالك الا وجهك، لن تطاع الا باذنك، ولن تعصى الا بعلمك. الحلال ما اهلل، والحرام ما حرم، والدين ما شرع، وانت الله الرؤوف الرحيم، وانت الله الرؤوف بالعباد. اللهم برحمتك نستغيث، اللهم برحمتك نستغيث، اللهم برحمتك نستغيث. اللهم اغث قلوبنا بالايمان واليقين، وبلادنا بالخيرات والامثال والبركات، يا ذا المن والعطاء، يا ذا المن والعطاء. اللهم احفظ هذه البلاد، اللهم احفظ هذه البلاد، اللهم احفظ هذه البلاد من مكر الماكرين ومن كيد الفجار. اللهم احفظ بلادنا واحفظ جميع بلاد المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم سلم هذه البلاد، اللهم سلم هذه البلاد، اللهم وفق قادة البلاد، اللهم وفق قادة البلاد. اللهم خذ بنواصيهم للبر والتقوى، واجعل اعمالهم في رضاك، وهيئ لهم بطانة صالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه. اللهم ان ارادوا للمسلمين والاسلام خيرا، اللهم فوفقهم واعنهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اقطع دابر الفساد والمفسدين في بلدنا هذا خاصة، وفي سائر بلاد المسلمين. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين، واخرجنا من بين ايديهم سالمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم كن لنا معينا ونصيرا على اعدائنا واعدائك برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انت امرنا بالدعاء وتكلفت بالاجابه، اللهم هذا الدعاء ومنك الاجابه، وهذا الجهد وعليك الدخلان. اللهم لا تردنا عن جنابك، اللهم لا تطردنا عن بابك. ان تركتنا فاين نذهب، ان تركتنا فانه لا حول لنا ولا قوة الا بك، الا بك، الا بك. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم لا تفرق جمعنا هذا الا بذنب مغفور، وسعي مشكور، وعمل متقبل مبرور برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم هؤلاء عبادك جاءوا من كل فج عميق، رفعوا اليك ايديهم، ايدي الفقر، ايدي العجز. اللهم فآتهم سؤلهم، اللهم فآتهم سؤلهم، اللهم فآتهم سؤلهم. يا كريم، يا كريم، يا كريم، يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد. اللهم لا تردنا خائبين، ولا من بعدك مطرودين. اللهم فآتنا سؤلنا، اللهم ارحمنا جميعا، اللهم ارحمنا جميعا، اللهم اغفر لنا جميعا، اللهم اغفر لنا جميعا. نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، انه كان غفارا. اللهم ارسل السماء علينا مدرارا، وزدنا قوة بعد قوة برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد،
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.